لك انا قصتي باش بلا ما نتعطل على الناس الاخرين، ولكن ما بغيتكش تحكمي عليا. كاينه غالتي شتي، الا قلتي السلام وبديتي ما غتعطليش، غنتعطل على الناس الاخرين. المهم نعاود لك القصة ديالي، ولكن بلا ما تحكمي عليا. Non، انا شوفي، انا ديما كنقول لكم شكون انا باش نحكم على كاين شكون انا، لا شكون انا باش نحكم عليك؟ ما عرفتش، ولكن غير خفت الناس يحكموا عليا وصافي. و normal غيحكموا عليك الا درتي شي حاجه. حنا راه بحال مواتكم، بحال خواتاتكم، راه حتى انا كيكريتيكيوني، كلشي كيكريتيكيوه. هذاك الشيء اللي كان خالتي. المهم انا الراي ديالك غنحترمو في جميع الحالات وغندير به. هذه باينة سرقه راجل مرتو، حق الله تبين سرقه. شتي هذوك اللي كيبقاو يدخلوك بلا لا هو ولا حتى هو، ديك بانه ولا كانه، زعما انا هذه سرقه الراجل مرتو. لا لا خالتي، ماشي هكاك. دابا انا divorcée وتعرفت على واحد الانسان، هذاك الانسان ارتحت معاه، بغاني، بغيتو، المهم عايشين مزيان مده ديال عام. هو مزوج وانا ما فخباريش. المهم كنت عايشه معاه بخير، كلشي وهذاك. المهم من بعد فاش قرر انه غيتزوج بيا، قال لي واحد النهار، قال لي شوفي نتلاقاو اليوم غنقول لك شي حاجة. مشيت تلاقيت به، قال لي شوفي افلانه، انا راه مزوج وعندي الولاد ياك، وانا بغيتك وبغيت نتزوج بك، ولكن ما تقلقيش وما يبقاش فيك الحال. بقى فيك الحال؟ انت مرتو، انت عاد صاحبتي، اش يبقى فيك الحال؟ لا، بقى فيا الحال خالتي، حيت راه عام وحنا مع بعضياتنا وما كانش تيحسب لي مزوج. حنينه حنينه بزاف، حنينه بزاف، وغيبقى فيها الحال ومسكينه. وبقى فيك الحال بنتي؟ والله تبقى فيا الحال. انا كنت معاه وانا ما عارفاش متزوج. ظلماتك مرتو مسكينه، ناري. لا، راه ما كنتش عارفه خالتي، راه ما كنتش عارفه. ولكن راه صدمك، زعما راه صدمك، راه قال لك راه راه تصدمت. علاش؟ حيت كنت كنبغيه وعام دوزناه بجوج وعشنا بزاف الحوايج. غي عام، غي عام، عام عام. شحال ندوزه معاه مرتو؟ شحال ندوزه معاه مرتو؟ هو راه والدين ثلاثه. ايوا، وعلاش تصدمي انت؟ راه مرتو اللي غتصدم لي والده ثلاثه، انت راه عام صاحب معاك عام، بسلامه بسلامه. المهم من بعد فاش عرفت تفارقت معاه، وبقى تيجي ليا الخدمه، تيطلبني، تيجيب لي الذهب، تيجي وتيجيب لي الورد وتيطلبني، تيقول لي رجعي. قال لي انا شوفي راه باغي نتزوج بك، وهو ميسور زعما ماديا انه قادر زعما يتزوج بجوج عيالات. ماشي يتصاحب ما قادرش يتصاحب مع جوج عيالات، قادر يتزوج بجوج عيالات. نتوما كتحلوا كتحرموا، قادر يفتح جوج بيوت وقادر يفتح ثلاثة وجوج ديال الثالثة الكبيده. ايوا صافي، المهم ما بغيتش. المهم بقى تيجي كل مرة تيطلبني، كل مرة تيطلبني، كل مرة تيطلبني. دابا خالتي، دابا هو قال لي شوفي. كل مرة كيطلبني، كل مرة كيطلبني، كل مرة كيطلبني. لا خالتي، ما تحكميش عليا. انا ما كنحكمش عليك اختي، انا ما كنحكمش عليك اختي. محكمة الاسرة اللي غتحكم عليك في الاخر تديك فساد. كملي. لا لا، ما كاينش الفساد، لا هادشي ما كاينش، ما كاينش. الفساد معاه ما كاينش الفساد. لا لا لا، وراه كنتي كنعرفو، ماشي كاين شي حاجة بيناتنا، غير الحب وصافي، ما كاينش حاجة اخرى. الحب، الحب راه هو فاش خدا مرتو ودارها في محل، وهذاك هو الحب، وما دار سميتو الطنز العكري. المهم دابا كنت انا قلت ليه لا، ما يمكنش نتزوج به وهو مزوج وبولادو. المهم هو قال لي شوفي، قال لي باش ترتاحي وتاكدي بانه انا ما غاديش نغدرك وما غاديش نخونك وما غاديش يكون شي مشكل بيناتنا، غنشري لك الدار ديالك وتزوجي بيا، ولكن الشرط انه ما يكون في خبر حتى شي واحد انه راه مزوج بيا، يعني باش ما نبقاوش في المشاكل، حيت هو قال لي كنحترم مراتي وولادي وعائلتي الصغيرة كنحترمها. وانت ما كتحترميش داركم؟ هو كيحترم مرته امت ولادو، انت ما كتحترميش داركم؟ هو الصراحة خالتي انا بغيتو، انا ارتحيت له، ولا ارتحيت له. شمكاره خانزه، كتمشيو مع الرجال مجوجين كتصاحبوا. انا كنت عارفه في الاول. لا، ولكن ملي عرفتي دوري 90، راه عندك امك وعندك خواتاتك. شمكاره خانزه، يعجبك الحال ولا ما يعجبكش؟ وملي يحلوا عليا الله في عايروني، طلعي وعايريني تانتي. لا. شمكاره وخانزه، شمكاره وخانزه. انا شارفه منك، نعرف الراجل مجوج ندور 90 وندور 120. ها. ولي خالتي بغاني جاب لي المشموم وجاب لي هذاك المشموم. راه نهار اللي تولدي معاه انت كي مرتو غتقردي في الدار بثلاثة الدراري، ما غتشميش حتى حريقة معاه. ها انت زعما بنت الناس. ولكن راه خالتي، دابا انا شنو ندير؟ دابا انا بيتو، هو الصراحة الله يعمرها دار. انا بيتو، ما حملتها ما قبلتها ما حمل حتى دابا خالتي. انا بيتو، انا بيتو، كترعد عليا. سير الله يعطيك مصيبه، لا الليات جايبين العذاره وانت خالتي بيتو بيتو، خالتي بيتو بيتو. سير الله يعطيك مصيبة تنصبك. سيري هبطي عليا، سيري هبطي عليا يا المشموته. كملي كملي باش نزيدك. لا وانا باقا ما صدمتيني. بيتو خالتي بيتو، فمها ملصق بحال واكله الشبه. كيضحكانيت ها ضحكه، كون ما كنتيش ضحكه والله ما تضحكي. ما كيضحك على الضحكة ولا اللي خارجين له السنان، ما كيضحك غير الضحكة ولا اللي خارجين له السنان. كملي كملي. دابا خالتي اشنو غندير؟ انا صراحة ارتاحيت، ولكن واش نكمل ولا نبعد؟ كترتاحي لكلشي، انت عا شايطه، انت تترتاحي لكلشي. شكون هذا اللي ما ارتاحيتيش له؟ شكون هذا اللي خليتيه ما ضروش الراس؟ انت باينة فيك تترتاحي لكاع الرجال، تترتاحوا ليهم عندهم عيالاتهم. كتضحكي يا الضحكة، كتضحكي يا الضحكة، ارتاحيتي لهم، انت كترتاحي لكاع العالم. سيري طير عليا الله يعطيك مصيبة تنصبك، راكي منصوبه، راكي منصوبه. بيتو هو باني بيتو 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 بحال واكله الشبه. كياخذوا رجال عيالاتهم. شتي انا اقسم بالله ناخذ صغر مني وما ناخذوش مجوج، ما نقدرش نضرب في مرا. كاينه شي وحده جاها الراجل مجوج كتقول لك خالتي عشقني وبغاني وقال لي هاكي التليفون سمعي، ما كنحمل فيها الشعرة، انا نقول لها قدامك سيري لداركم، انا نقول لها. انا راه ما كنفرحش بحال هكا، انا راه كنتقلق بحال هكا، لانني مراة كنحس بالمراة. داكشي اللي دار لها غيدار ليك. قال لك السمطه كدور والبزيم كيوعد. بيت بيت فمها بحال واكله الشبه، ما حملتها ما قبلتها. خالتي راه غيشري ليها الدار، غيشري ليها القبر اللي تخشى فيه ان شاء الله. ما معترف كاع بها، قال عندك يعرفوني معاك. ها كيفسد معاها، ها كيفسد معاها، بغا يدير لها زواج الفاتحة. وخالتي راه قال لها غيشري لك الدار. تبعتو الطمع، ما عندكمش خريقه المريقه، ما كتخدموش كي لياتكم. ما حملتها ما قبلتها، حشمت نقول تفو، ما حملتش نبدا بها. خسرت ليا المزاج، خسرت ليا الكانه ناري. وكنطلع انا بعدا التقليد عليكم، رانا كاينه في قنيطره شي وحده اللي واخده لا شي وحده الراجل تجي تديني ليها ندير لها واحد التريشه فعله وتاركه، فعله تاركه الريشة قبل ما نمشي لاسبانيا. قلدتكم شي وحده اللي معذبها درويشه ومعذبها شي وحده محيده لها الراجل، عديوني عندها نضربها لها بواحد النتفه مزيان بحال الجيكس وعاد نمشي لاسبانيا. صاحبتي قالت لي ناري ديريها، كتعرفني فاطمة، قالت لي ناري ديريها. اقسم بالله لا كانت شي مرة درويشه وفاقصاها شي وحده مقلعه لها الراجل، خالتي انا مقلعاه ليا، خالتي تا انا. ودابا انا الريش بزاف، انا قلت لكم الريشه وحده. ندير لكم القرعة ديال الترياش. قالت خالتي انا محيده ليا وحده، الاخرى خالتي انا، ديروا القرعة ديال الترياش. الريش غير وحده، تا انا خالتي مقلعه ليا وحده، ويلي وحده عندي غير الرمات. مالكم مقلعين لكم الرجال؟ مالكم ما فيكمش الفايدة؟ ويلي وحدي. قالت لكم moi aussi بس ما تهضريش français، راه رداتو لك وحده اخرى ما قارياش التحضيري. قالت خالتي moi aussi انا وحده منهم. ويلي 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 خالتي ريشيها ليا انا. ويلي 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 غنريش كاع قنيطره. نديرو القرعة، خالتي انا حداكم حيده هي وحده، نديرو القرعة ديال الترياش. الريش غا وحده لا يغبروني. راه واقيلا هادوك اللي كيخطفوا الرجال عندهم الحقوق والواجبات، يمشيو اختي يغبروني. راه واقيلا تا هما عندهم الحقوق ديالهم. ناري عندك يكونوا عندهم الحقوق، ما عندهم حتى حقوق، كيديوهم للحبس، ما عندها حتى حق. كتسرق الراجل مرتو، شمن حق بغينا يكون عندها؟ السلام عليكم الغزالة ديالي. راه وحده سميتها 360. السلام عليكم، انا عيط لك فاطمة. فاطمة مرحبا الغزالة ديالي. مرحبتك ليا خالتي، جاك المخوار فن تبارك الله ما شاء الله. شريتو ب 16 100 من خبازات. حتى انا من مهديه. ودابا فين المشكل اللي عندك؟ غير باش تقولي انا من مهديه؟ لا خالتي درت واحد الغلط و تندمت. ندم معايا الحال حيت درت واحد الفعلة خايبة الصراحة. المهم انا راجلي واحد اليامات باللي ماشي anormal. المهم بدا كيدير شي تصرفات غرابين. هضرت مع واحد البنت صاحبتي، قلت لها كيهضري معاه شوفي شنو تحت راسو. علاش كتعطيو النمرة ديال، علاش كتعطيو النمرة ديال رجالاتكم لصحاباتكم؟ خالتي راني ندمت والله. بنتي سمعي ليا، راه ديك البنت اللي كتقولي لها جربي ليا راجلي، راه الا مشى معاها في الخطة تزعط فيه وتولي باغاه ليها. علاش اللي علاش كتجربوا رجالاتكم وتعطيه النمرة ديال اقسم بالله تتاخذوا لك، يولي عاجبها في التفكير وكل شيء. كملي لي. خالتي راه ندمت والله القسم حتى ندمت. صافي دابا شي شهر ولاو مساجمين بزاف. ما كنصيفط ليها انا كتقطع عليا، كتقول لي كنهضر مع راجلك بلاتي ونهضر معاك انت نقول لك شنو كاين دائما. وبغيت نصارحو ولكن ما قدرتش خالتي والله ما قدرت. ويلي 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 على المسخوطه. واش ما قدرتش خالتي والله. ربي على الكبده. دابا انا ما قدرتش نقول ليه، راه انا اللي قلت لا تهضر معاك ولا شي حاجة. ويلي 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 خرجت على محالة. واش والده معاه ولا مازال؟ لا مازال. ويلي على المسخوطه، ويلي على المسخوطه، ويلي على المسخوطه، ويلي على المسخوطه. شتي قلت العقل، داتولك ما عقلتش عليك. دابا كنبقى نصوني ونصيفط ليها ما كتجاوبنيش، كتقول لي سيري سيري. دابا انا اللي معاها سيري، كتقول لي سيري وبركا. سمعي لي شنو غديري. قول له ويلي شنو سميت صاحبتك، بلا ما تقولي سميتها انا نقول سميتها. ويلي عرفتي اش قالت لي مريم اللي كنت صحاب ليا صاحبتي؟ قالت لي يلاه انا وياك نقصروا مع واحد الجوج. يقول لك هو عليا كتقصر؟ نقول له عاد عرفتها، عاد عرفتها كتقصر هذه السيمانة وخفت نقولها لك. قالت لي يلاه نقصروا بجوج. قول له انا نبلوكيها. اويلي بغات تديني نقصر مع الرجال، راه هي كتقصر. هذا هو الحل. اويلي يا خالتي، غرقنا غرقنا تغرقها. بغات تدي لها راجلها. شوفي قول له ويلي ماشي بنت الحرام من فعيله ديك مريم اللي كانت صاحبتي. يقول لك مالها؟ قول له هذيك السيمانة اللي فاتت قالت يلاه نقصروا في واحد الدار مع شي وحدين، وانا نقول لها ماشي حشومه عليك انا مرت الراجل. قول له بغات تديني عند الرجال باش يبلوكيها ويكرهها. ويلي وحدي ويلي ويلي ويلي. نخاف تقول لي هي اللي قالت لي نهضر معاك، هي اللي عطاتني النمرة ديالك. ماشي مشكل، خليها تقولها هي، خليها تقولها. قول له لا ما عمري شفتها، ما كنعرفهاش. قول له قالت لي يلاه نقصروا مع شي رجال. قول له بغات تخرج لي على محالي. ويلي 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 ويلي. ها هي والله العظيم فايته دايرة وحده في اسبانيا. قالت لها كي جربي لي واحد تعرفت عليه وهي تزوج به. قالت لها اختي الصراحة جينا مع بعضياتنا. قالت لها غدرتيني؟ قالت لها لا ما غدرتكش، انت كنتي مصاحبه معانا تزوج بي على طاعة الله ورسول الله. قالت لها ولكن حتى حنا راه تصاحبنا كنا باغيين الزواج. قالت لها واختي انايا معايا قال بغا المعقول، انت كان معاك عم صاحب. اويله صاحبتي واش دابا انت عم صاحب معاك وشاكه فيه وعطياني رقمه وبغى معايا المعقول ونضيعو تديه وحده اخرى؟ عبرات عليك الجيفه. ويلي وحدي على غدايدي ويلي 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 ويلي. انا والله حتى ندمت خالتي والله. ما كرهتش. تقدري تعيطي لراجلك نتلاقاو معاه انا وياك؟ خالتي عيطي له واجي عندي. نقول له شوف وليدي حبيبي مرتك كتحماق عليك، راه تلاقات مع واحد، حشمت نقول ديك الكلمة، مع واحد الخانزه، راه قالت ليها بالعاني راه نجرب لك راجلك وبغات تاخذك ليها وراه مولفه بهذا الشيء. دريه تشبه لك. انا راه باقا كندخل، انا راه باقا كنقلب على المشاكل. قولي لي الحق خالتي، انا باقا كنقلب على المشاكل. انا راه تنتريش في هاد القنيطره ولا نتريش. عاد عافاك خالتي. خالتي لا خالتي انا من قنيطره ما خليت حد يقرب لك خالتي، عزيزه وغاليه والله. مسكينه دريات واش نعاونها ولا لا؟ راه هما كيقولوا عاونيها في الاخر يقولوا لك خرجتي عليها. واش نعاونها ولا لا؟ عاونيها خالتي. شوفي فيا خالتي. غدا في الصباح تلاقاي معايا. فين نجيو عندك؟ فين ما جيت وانا نصيفط لك دابا، دخلي عندي في الواتساب نصيفط لك فين ساكنة. غدا اجي عندي المحل انت وياه وغنهضر معاه قدامك. واخا خالتي، الله يخطيك، شكرا بزاف خالتي. الله يسهل عليك الغزالة ديك. حضيو راسكم، حضيو راسكم، حضيو راسكم. البهلوله داتو لك لالاك، ويلي وحدي على غدايدي. هاكي جربي راجلي، هي داتو ليها كتقول لها قطعي قطعي وكتبلوكيها. ويلي وحدي على. دخلي عندي الواتساب. ويلي على غدايدي، ويلي ويلي وحدي. هاكي جربي ليا راجلي، هي داتو لك اللي عارفه له. ما تبقاوش تعطيو النوامر د رجالاتكم للبنات. هاكي جربي ليا راجلي، ها هي دارت فيه العين، رمات فيه العين، هي خداتو ليا. يلا ويلي على غدايدي. خالتي الله يعطيك الصحة على هذا الجواب. الحقيقة راه كاينين دكاترة مختصين. السلام عليكم. وعليكم السلام. سلام خالتي، عافاك بغيتك تنصحيني على واحد الامر عندي في العائلة. مرحبا مرحبا بنتي. عندي انا واحد خالي وزعما ما بيني وبينه حتى شي حاجة، ديما كنتعامل معاه زوين. مشى عند راجل الاخت ديالي هو يبدا كيشد بيا الهضرة. دابا ما قدرتش باش نواجهه او نقول ليه، مشى عند راجل، نقول ليه علاش قلتي لي هاد الهضرة. بلاتي عافاك، راجلك مشى، راجلك مشى، راجلك مشى عند راجل اختك كيهضر فيك. خالي خالي مشى عند خالك. لا خالي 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 ماشي راجل. خالك خالي. كملي. دابا خالي خالي خو ماما مشى عند راجل اختي، مشى عند راجل اختي وكيهضر عليا، مشى عند راجل اختي وكيهضر عليا. اييه وكملي. وانا دابا ما بغيتش باش، ما بغيتش نجبد معاه صداع، ما بغيتش نواجهه. نصحيني نصحيني واش نواجهه ولا لا، نقول ليها شنو قلتي ولا نخليه. شكون اللي عندها الحركة بزاف؟ واش انتي عندكم الحركة بزاف بنتي؟ سمعتيني؟ نعم عندك الحركة بزاف. دابا مزيان؟ انا بدلت البلاصة. برافو عليك. هاد خالك هذا خاصك تهضري معاه باش يسد فمو ويتعلم يحترم بنات اختو، باش تمشي تجمع مع راجل اختك. هو شوفي ماشي خالك اللي قال بوحدو. نعم خالك ملي كان كيدوي لا لا صافي دابا انا بدلت البلاصة. ولكن شكون اللي عنده هاد الصداع هذا كامل؟ هاد خالك ملي كان كيدوي راجل اختك ما كانش ساكت. شكون اللي جا قال لكم بان خالك دوا؟ راجل اختك قالها لاختك. ما كتسمعنيش، ما عندهاش connexion. هاد راجل اختك دوا هو وخالك عليك. هاد راجل اختك دوا هو وهاد خالك دوا هو وراجل اختك عليك. يعني ارتاح ليه، لو كان ما ارتاحش ليه ما يتعاودش معاه. وكيفاش كنرتاحوا لشي واحد؟ هو اللي كيجبد لنا الهضرة. هذيك اختها الفعه، هذيك اختها ماشي بحالها، هذيك اختها حرايميه، هذيك اختها. ما كنحملش الراجل اللي يتجمع مع الراجل ويهضروا في شي وحده ويجي زعما الاخر يقول لمرتو راه خالكم دوا في اختك. ما دوا معاك حتى ارتاح ليك، وما ارتاح ليك حتى جبدتي معاه الموضوع وانت وياه دويتو على ديك بنت اختك. يعني غنمشي نهضر معاهم بجوج، غندوي مع خالي. نهار اللي دوي مع خالك غيقول لك ايصدمك، غيقول لك راجل اختك اللي جا كيتشاكى، هذاك اللي وصل لكم الهضرة راه هو اللي جا كيتشاكى. يعني الهضرة كتكون ما بين جوج الناس، الهضرة كتكون ما بين جوج الناس. هذاك خالك، هذاك راجل اختك اللي جا كيعاود لها كيقول لها خالك دوا في اختك، لو كان ما دواش هو وياه دواو بجوج، غير واحد ما هضرش والاخر جا كيوصل الهضرة لاختك. يعني ما تيقيش حتى في راجل اختك، ما تيقيش فيه.